يلا انا هلا جاهزة تشوف the fashionistas. Wow wow، في شيء جديد ب Beauty Match season 2. هون اليوم عن جد تحدي، ما رح تصدقوا شو هو، شيء كثير حلو. Season 2 بلشة قوية كثير. The best of the best. I love you and احضرونا، تابعونا، it's amazing. Beauty Match، تحدي الفاشينيستا، الموسم الثاني، من الاثنين إلى الجمعة 4 بتوقيت بغداد على MBC العراق.